تمرينين للاكتاف، الامامي والخلفي. بالنسبة الي شفت عليهن تطور كلش حلو وملحوظ، حبيت انقلهن لكم حتى تستفادون انتم همينه. بالبداية خليني اقول لك شنو الفرق بين الشفط العدل وال Z بهذا التمرين. اثنيناتهم ما بيهم فرق، مجرد انت اذا يصير عندك الم بالمعصم والساعد مالتك ممكن تحول من الشفط العدل الى ال Z، وبالتالي راح ترتاح. ارجع اذكرك، ذن التمارين ما يحبن اوزان عاليه، يحبن تكنيك ويحبن تكرارات. التمرين الاول راح يكون بهذا الشكل مثل ما تشوف، تكنيك جدا صحيح، حركة بطيئه حتى اعرف شلون استهدف العضلة الاماميه. وهذا التمرين الخلفي مجرد حركة بسيطه، لا تنسى بدون اوزان عاليه. اذا ما تقدر تسوي التمارين انت واقف، ممكن تسويها انت جالس، امر جدا طبيعي. الهدف من عندنا بالتمرين انه نجيب التكنيك الصحيح حتى العضلة مالتنا تتطور، وبالتالي راح تحصل على اكتاف كلش حلوه. ودائما انا اقول لك صحصح وياي وافيدك.